السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في لاشين ديالكم. حنا معاك اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا ليبيزود نيميرو 2 بالنسبه لا ريشيرش اوبيراسيونيل. هذا الموديل اللي كيدرس واحد البروبليماتيك وكيحاول يعطيه واحد الحل. هاد الاكثريه ديال الدراري اللي تواصلوا معايا قالوا لي واش هذاك ريشيرش اوبيراسيونيل واحد الموديل اللي كيعاوننا في البروجي، زعما فيه لا ريشيرش وعنده علاقه مع الريشيرش ديالكم اللي هو الميموار. لا، هو واحد الموديل اللي كيعطيك لو بروف واحد البروبليماتيك وكتحاول تلقى ليه واحد الحل عن طريق كدير اول لا موديليزاسيون اللي هو الشابيتر ديال اليوم. يعني كيعطيك واحد البروبليماتيك وانطلاقا من هذاك البروبليماتيك كتحاول تجبد واحد لي فورمول ماتيماتيك اللي ابخي كدير لهم لا ريزولتر بواحد من لي ميثود اللي كاينين غرافيك ولا الجبريك ولا سامبلكس. يعني اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لا موديليزاسيون وغادي نشوفوا لي زيتاب دو موديليزاسيون ديال واحد البروغراماسيون لينيير. البروغراماسيون لينيير هي واحد لا ميثود اللي كتستعمل في لا ريشيرش اوبيراسيونيل، واحد لا ميثود اللي هي تري افيكاس وكتعطيك لا ديسيزيون ولا كتعطيك لو ميور ديسيزيون. انا باش دير واحد البروغرام لينيير كاين دي زيتاب. لا بروميير ايتاب هي نومي لي فاريابل دو ديسيزيون، يعني كنعطيو واحد لو فاري مثلا واحد لو فاريابل باش نعطيكم اكزومبل باش تفهموا. مثلا عندك واحد البروبليماتيك، واحد لونتربريز عندها دو برودوي، البرودوي ا والبرودوي بي. البرودوي ا كنعطي مثلا اكس، البرودوي بي كنعطيه ايغريك. كاين البروف كيخدموا ب اكس ايغريك زد، وكاين دي بروف اللي كيخدموا ب اكس 1 اكس 2 اكس 3. مثلا كنعطيو الا اكس 1 و بي كنعطي ليه اكس 2، يعني نومي لي فاريابل دو ديسيزيون. كنشوف هذاك الفاريابل اللي باغي نتخذ عليها قرار كنعطيه واحد اكس ولا ايغريك ولا. هذه باينه سهله ليطاب الاولى. ليطاب الثانيه هو ديتيرميني لا فونكسيون اوبجيكتيف ولا لا فونكسيون ايكونوميك. بحال يعني كنسميوها ايكونوميك ولا اوبجيكتيف. هي اللي كندير لها سوا لا ماكسيميزاسيون سوا لا مينيميزاسيون. الا كان البروفي كنديروا ليه لا ماكسيميزاسيون، الا مثلا لي كو كنديروا لهم لا مينيميزاسيون. اشنو كيكون فيها؟ مثلا الا كان لا ماكسيميزاسيون كيكون فيها البري الثمن ديال البرودوي ان فوا هذاك الترميز اللي عطيناه. مثلا اكس كنديروا مثلا هو 40، البري ديالو هو 40، كنديروا 40 فوا اكس زائد الثمن ديال هذاك البرودوي الثاني فوا الترميز ديالو. هادي لا فونكسيون اوبجيكتيف. ابخي كندير لي كونترانت، وهاد لي كونترانت فيهم الانواع. كاينين لي كونترانت ريلاتيف على ماشين، يعني ملي كيقول لي لا ماشين راه كتخدم لينا في النهار ولا في الشهر ولا في داكشي اللي كندرسوه، مثلا واحد العدد ديال السوايع يعني ليميتي، واحد العدد ديال السوايع اللي هما ليميتي، يعني هما كونترانت ما نقدروش ندوزو هذاك الكونترانت. لي كونترانت الثانيه هما دي كونترانت ريلاتيف او ماتيير بروميير. كيقولنا ودي لا ماتيير بروميير اللي هي ديسپونيبل على الشركه هي قدا وقدا. لي كونترانت دو بوزيتيفيتي، يعني ملي كنقول غادي نبرودوي شي حاجه ما يمكنش نبرودوي شي حاجه اللي هي نيجاتيف، امبوسيبل. يعني هذه باينه كاينه ديما، وكيكونوا هذوك لي فاريابل كيكونوا بوزيتيف. نديرو دابا واحد ليكزامبل، ندير واحد ليكزارسيس باش تفهموا اكثر. نشوفوا واحد البروبليم، انونس دو بروبليم. اشنو كاين عندنا؟ اون انتربريز فابريك دو برودوي، كدير لا فابريكاسيون ديال دو برودوي، البرودوي 1 والبرودوي 2. اون اوتيليزي اون ماشين ام، يعني كتستعمل واحد لا ماشين ام et de matières premières P et Q. On dispose chaque jour كل نهار. اشنو كاين عند الشركه؟ كاين عندها 8 سوايع اور ماشين، يعني 8 سوايع ديال الخدمه ديال لا ماشين. عندها 10 كيلو ديال لا ماتيير بروميير بي، وعندها 36 كيلو ديال لا ماتيير كو. On suppose que la production d'une A، يعني d'une unité de A nécessite، يعني اشنو كتحتاج باش انك دير لا برودكسيون ديال واحد البرودوي ا؟ خاصك 2 كيلو ديال بي، خاصك 9 كيلو ديال كو، وخاصك ساعه ديال لا ماشين. يعني باش انك تصنع واحد البرودوي ا واحد اونيتي خاصك 2 كيلو ديال بي، 9 كيلو ديال كو، وواحد ساعه ديال لا ماشين. الا بغيتي دير بي خاصك 2 كيلو ديال بي، وخاصك 4 كيلو ديال كو، وخاصك 2 سوايع ديال لا ماشين. وبالنسبه للبروفي اشنو كنربحو؟ الا صنعنا واحد اونيتي ا كنربحو منها 50 درهم، الا صنعنا بي كنربحو منها 60 درهم. اشنو هو بغينا حنا؟ لوبجيكتيف poursuite à l'entreprise et de maximiser le profit. هي بغات دير لا ماكسيميزاسيون ديال البروفي. يعني ملي غنديرو ماكسيميزاسيون ديال البروفي شحال خاصنا نصنعو ديال ا وشحال خاصنا نصنعو ديال بي باش نوصلوا لهداك الماكسيموم. باش نوصلوا لهداك الماكسيموم شحال خاصنا نصنعو ديال ا وشحال خاصنا نصنعو ديال بي باش نوصلوا ماكسيموم. سو كونترانت اللي كاينين عندنا، يعني لي كونترانت ماشين ولا لي كونترانت ديال لي ماتيير بروميير اللي كاينين عندنا اللي هما ليميتي.
يعني اول حاجه خاصني نبقى نعقل على هاد لي زيتاب، نبقى نعقل عليهم يكونوا في الدماغ ديالك بحال السميه ديالك. لا بغيتي تكون مزيان في لا موديليزاسيون هادو خاص تعقل عليهم. الاولى نومي لي فاريابل دو ديسيزيون، الثانيه ديتيرميني لا فونكسيون اوبجيكتيف ولا كتسمى فونكسيون ايكونوميك، الحاجه الثالثه كندير لي كونترانت. يعني غنمشيو نديرو الحل ديال هاد التمرين. هذيك المعلومات اللي كاين عندي كنجيبهم كنحطهم عندي في واحد الطابلو. عندي الماتيغ، عندي البرودوي ا، عندي البرودوي بي، عندي لا ماتيغ لا ماشين، هادي ماشين، هاد لا ماتيغ بروميير بي ولا ماتيغ بروميير كيو. بالنسبه لام ديسپونيبل شحال عندنا 8 سوايع، عندنا 8 سوايع. بي باش مشيت للتمرين شحال عندنا 10 كيلو. كيو شحال عندنا في النهار، عندنا 36. باش نصاوب واحد ا خاصنا واحد ساعه، باش نصاوبو بي خاصنا 2 سوايع. بالنسبه للكيو باش نصاوبو ا خاصنا 2 كيلو، باش نصاوبو بي خاصنا 2 كيلو. بالنسبه للكيو باش نصاوبو ا خاصنا 9 كيلو ديال الكيو، باش نصاوبو بي خاصنا 4 كيلو ديال الكيو. وهذا البروفيل اللي كنربحو من ا والبروفيل اللي كنربحوه من بي. يعني اول حاجه كما قلت لكم كنديرها هي نومي لي فاريابل دو ديسيزيون. اش نومي لي فاريابل دو ديسيزيون في هذه الحاله؟ هما البرودوي ا والبرودوي بي. يعني شحال خاصني برودوي ديال ا وشحال خاصني برودوي ديال بي. يعني كنسميهم مثلا برودوي ا كنعطيه اكس والبرودوي بي كنعطيه ايغريك. بالنسبه لهاد التسميه كاين اللي كيعطي اكس ايغريك زد وغادي هكا، وكاين اللي كيعطيو مثلا اكس 1 اكس 2 اكس 3. هادشي ما فيهش مشكل، حسب انت تبع مزيان مع البروف ديالك باش في الامتحان تكون غادي مزيان. حيت داكشي اللي غيقريك غادي يعطيه لك في الامتحان. اللي كاين كيخدم باكس 1 اكس 2 اكس 3 انت خدم باكس 1 اكس 2 اكس 3. حنا مره غادي نخدموا باكس ايغريك زد، مره نخدموا باكس 1 اكس 2 اكس 3 باش حاجه باينه. زعما هذيك غير سميه كنعطوها ا عطيناه اكس، بي عطيناه ايغريك. اول ايطاب. دوزيام ايطاب اشنا هي؟ اللي خصنا نحددو لا فونكسيون اوبجيكتيف. اشنا هي لا فونكسيون اوبجيكتيف؟ كتكون على هذا الشكل كما قلت لكم. كنحطوا البري ديال لونيتي، البري ديال واحد اونيتي فوا السميه اللي عطيناها للفاريابل، يعني 50 اكس. انا علاش 60 ايغريك؟ حيت البري هو 60 والسميه اللي عطيناها لبي هي ايغريك، يعني 60 ايغريك. وكنديروا ليه يساوي زد، وهذا الزد خاصنا نديروا ليه ماكسيميزاسيون، ماكسيميزي الزد يعني غنوصلوا لهذاك الزد للماكسيموم. هذه ليطاب الثانيه. ليطاب الثالثه هي لي كونترانت. شحال من كونترانت كاين عندي؟ كاين بزاف ديال لي كونترانت. نبداو بلا كونترانت ماشين. في لا ماشين عندي شحال ديسپونيبل؟ شحال 8 سوايع. يعني ما نقدرش هي اصغر من ان يساوي 8 سوايع، يعني انفيريور او ايغال 8. علاش؟ حيت ما نقدروش نفوتو 8 سوايع في النهار. الماكسيموم ديال الخدمه اللي عندنا في النهار هي 8 سوايع. شحال خاصني باش نصنع ا؟ خاصني ساعه، يعني 1 اكس. شحال خاصني باش نصنع بي؟ 2، يعني 2 ايغريك، يعني 1 اكس زائد 2 ايغريك انفيريور او ايغال 8. ما يقدروش يكونوا اكثر من 8، اقل او يساوي من 8. هذه لا كونترانت ريلاتيف لا ماشين. وكاين دي كونترانت ريلاتيف او ماتيير بروميير. نبداو بلا ماتيير بروميير بي. شحال عندنا في الماكسيموم اللي هو ديسپونيبل؟ 10، يعني اصغر او يساوي 10، ما نقدروش نفوتوا 10. باش نصنعوا واحد ا شحال خاصنا ديال بي؟ خاصنا 2، يعني 2 اكس زائد. الا بغينا نصنعوا بي شحال خاصنا 2 كيلو، يعني 2 ايغريك، يعني 2 اكس زائد 2 ايغريك اصغر او يساوي 10. يعني الماكسيموم انها تساوي 10، ما غاديش تفوت 10، اصغر او يساوي 10. عندنا لي كونترانت ريلاتيف او ماتيير بروميير ديال كيو. شحال عندنا في الماكسيموم ديال كيو اللي هو ديسپونيبل؟ 36، يعني ما نقدروش نفوتو 36. باش نصنعوا واحد ا خاصنا 9 كيلو ديال كيو، يعني 9 اكس. باش نصنعوا بي شحال خاصنا 4 كيلو، يعني 4 ايغريك، يعني 9 اكس زائد 4 ايغريك اصغر او يساوي 36. دابا لي كونترانت دو بوزيتيفيتي، يعني هاد ملي كنقول لا برودكسيون ماشي ندير لا برودكسيون ديال ناقص 2 برودوي ولا ناقص 8 برودوي. ندير لا برودكسيون ديال شي حاجه اللي هي بوزيتيف. يعني هذوك الفاريابل اكس و ايغريك ما يمكنش يكونوا اصغر من صفر، غيكونوا اكبر من صفر. كلهم ما يمكنش يكونوا اصغر من صفر. يعني اكس اكبر او يساوي صفر، ايغريك اكبر او يساوي صفر. يعني دابا خرجنا واحد البروغرام. هذا البروغرام فيه la contrainte fait la fonction objectif ولا la fonction économique اللي هي هادي ce contrainte. هاد لي كونترانت اللي كاينين عندي، يعني دابا خرجنا واحد الموديل ماتيماتيك. هذاك البروبليم اللي كان عندنا بالكتابه رجعناه للمات. يعني دابا عندنا واحد لا فونكسيون اوبجيكتيف اللي هي 50 اكس زائد 60 ايغريك تساوي زد اللي خاصنا نديرو ليها لا ماكسيميزاسيون. ce contrainte ديال هاد لي كونترانت ماشين، كونترانت ماتيير بروميير،
et contrainte de positivité. يعني 50x زائد 60y يساوي z. Ce contrainte de x زائد 2y inférieur ou égal à 8, 2x plus 2y inférieur ou égal à 10, 9x زائد 4y inférieur ou égal à 36, وعندنا x أكبر من صفر و y أكبر من صفر. باش شنو درنا هذه كتسمى لا موديليزاسيون. واحد البروبليم واحد البروبليم رديناه دي فورمول ماتيماتيك. ابخي هاد لي فورمول كنردوهم نديرو لهم واحد لا ريزولوسيون بواحد من لي ميثود سوا غرافيك سوا الجبريك سوا سامبلكس سوا سولفر باش تعطينا شحال خاصنا نبرودويو ديال ا وشحال خاصنا نبرودويو ديال بي. يعني في الاخر كنلقاو اكس ايكال و ايغريك ايكال. يعني اكس ايكال هاد ايغريك كتكون شنو كيتعتبر ا. يعني لقينا ايغريك يساوي 5 يعني خاصنا نجو 5 ديال ا. ولقينا مثلا ايغريك يساوي 7 يعني خاصنا نجو 7 ديال بي. يعني هذا هو لا ريشيرش اوبيراسيونيل وهذه هي لا موديليزاسيون. هذا ليكزومبل اللي شفناه هو ليكزومبل ديال لا ماكسيميزاسيون. الفيديو الجاي ان شاء الله نشوفوا ليكزومبل ديال لا مينيميزاسيون ديال لي كونترانت ديال لو فونكسيون اوبجيكتيف. بون كوراج، كنتمنى انكم استفدتوا معنا في هذا لا فيديو. الا استفدتي ما تبخلش على صحابك وبارطاجي معاهم باش يستافدوا، وتا انت ما تنساش دير ابوني ان شاء الله باش تشوف ليبيزود نيميرو 3 في لا ريشيرش اوبيراسيونيل. حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. بون كوراج، الله يعاونكم.